120 هكتار في عاود عين عاود زغوان. من الأول. شنو هي مشكلتك مدام انت؟ المشكلة في عين زغوان الأراضي تباعت بطريقة غير شرعية. باهي، احكي لنا كيفاش صارت. 22 هكتار في عين زغوان و5 هكتارات مدير ديوان في الرئاسة. 5 هكتارات. شكون مدير ديوان تاع الرئاسة؟ شو اسمه هو؟ رشيد دحمان. والبناية متاع فؤاد المبزع في عين زغوان قريبة من بنك الزيتونة. فيها 15 طابق. هي ارضك هذيك؟ هي اصلا ارضك. أراضي الدولة. لشكون تباعت من الاول بكل؟ أراضي الدولة. لشكون تباعت من الاول؟ ارضك لشكون تباعت؟ تباعت رشيد دحمان، ورشيد دحمان باعها للطرابلسية، والطرابلسية باعوها لفؤاد شكون المبزع. طرابلسية، عماد ولا بالحصان؟ مش مشكلة طرابلسية. ما نتذكرش. باهي، وتوا مال ارض مالكها؟ البناية ملك فؤاد المبزع وفيها 15 طابق. فيها درجة 2000 3000 متر. مش بعيد على بنك الزيتونة، وهي كلها أرض الشعب وملك الدولة. قداش عندها الحكاية هذه؟ والملف هذايا مخبي 21 سنة عندي. والمعتمد رفيق غربال كيف كلمته هددني وجاب لي البوليسية. وقتاش هذا؟ كلمت؟ ما عندهاش برشا، عندي dossier كامل. قداش عندها الحكاية؟ عنديش برشا. بعد ما تخلع زين العابدين بن علي ولا قبل؟ لا، قبل. اه قبل، باهي. وتوا باش طالب بيهم الاراضي نتاعك؟ أراضي الدولة هي في الأصل ملك الشعب وملك الدولة. تو ملك شكون تو؟ ملك الدولة، ملك سي فؤاد المبزع. فؤاد المبزع. وسكنة ولا شنية عملهم؟ عمارة. برطمانات. برطمانات. والادريسة بالضبط شنو؟ الادريسة نتاعها بالضبط فين في عين زغوان؟ مش بعيد على بنك الزيتونة. فهمتك. بل السوق نتاع الكرم شوية على حسب كلام. بارك الله فيك مدام. اتصلوا بيا ويسالوها، قالوا لها كيف قالت لك تركيا استحفظ على الملف، قلت انا باش ندافع على الدولة، هي مش الملف نتاع اراضي ملك الشعب وملك الدولة، مش باش ندافع على الدولة، على ملك الشعب. وقداش يسواو؟ قلت قداش يسواو الاراضي؟ 22 هكتار، 5 هكتارات. فهمتك. كلها شيء. عمد عين زغوان يمشي يحكم في استئناف، الرحم اربع قضايا في الاستئناف. شو اسمه العمدة بتاع عين زغوان؟ مليارات مليارات، عنده 26 مليار تو. ويخدموا جماعة الترابلسية. catastrophique تاع عين زغوان. خدمت غادي انا، خدمت في les années 80، يضربونا بالحجر في العشية. وزير الداخلية. بس ما عادش نجي والله. وزير. والله دخل عليا في الصومال في نسلي. عبد العزيز بن زيد. عبد العزيز بن زيد وعبد القلال يقسموا مع الطرابلسية والعمدة معاهم. شو اسمه العمدة؟ مصطفى دهمان. ورسم عقاري كامل. تعطينا نسخة من الملف نحطوها زي. شو اسمه العمدة نتاع عين زغوان مصطفى الدهماني يكون من رضا الدهماني عمدة حي السلامة. حي السلامة وين؟ كامل. أنا من حي السلامة. العوين. فين؟ العوين. رسم عقاري كامل اخذاه باسمه. رقم 20430. لهذه شيء دوخ راهو. شيء دوخ. ملف نفكر عليه في المكتب. جبته جمعة من زمان، كان مش عندي. جبته جمعة من زمان، سكر البيت والمفتاح طيب. نحولي وصلوا ضربوني بالغاز في البيت ونحولي وثائق من البيت، عاملة طولة على البلار. دخلوا لك للدار وهزوا بالغاز. شكون اللي ضربك بالغاز؟ ريتها؟ شكون؟ وقتاش هذه الحكاية؟ وقتاش؟ حاكم civil ولا بالزي؟ وقتاش؟ عندنا الحكاية هذه؟ ايمات هذوما. قبل ما يتنحى الزين ولا بعد ما يتنحى الزين؟ قبلوا بعد. حتى بعد. عاودوا جاوا. قبلوا بعد. sûr بعد ما تنحى بقداش؟ ايامات؟ من الاول ولا؟ 23. 23. نحبوا نفوا مش خليهم في trace نتاعهم. وقتها مازالوا نفوا. فيه كثير ياسر، فيه الاف الهكتارات. مش يتجبدوا سلسلة، تعرف سلسلة؟ ما نجمناش. وتوا ملك سي فؤاد المبزع البرطمان الكل والارض الكل. 15 طاق، 15 طاق يكون فيها 2000 متر على حشيد 3000 متر. بارك الله فيك مدام.